السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم معي انا ام سيف الدين، انا راح نديرو باذن الله كيكة بالجزر وال betterave. باش نديرو هاد الكيكه هادي نسحقو كاس ونص تاع الزيت، زوج كيسان تاع السكر، كاس معمر تاع زروديه مرابيه مسكرفجه، وكاس معمر تاع ال betterave مرابي مسكرفج. تقدروا تعوضوا يعني زروديه، تكملوا تعوضوها ال betterave هذا يعني بزروديه، يعني اللي ما حبتش دير betterave. انا حبيت نرجعها صحية اكثر، درت كاس تاع ال betterave وكاس تاع الزروديه. اللي حبت زروديه complet ولا ال betterave complet دير. عندي هنايا الكاكاو، 3 مغارف كبار تاع الكاكاو. الكاكاو هذا تاع الميزان، ما يكونش هذاك الاسود، هذا تاع الميزان ال marron يعني. وعندي la vanille، وعندي الفارينة، وعندي كيسين من الخميرة الكيميائية، وعندي 10 مغارف كبار تاع الفارينة، 10 مغارف يكونوا bien bombés. اذا باش نبدا هاد الكيكه، نسحقوا هذا ال bras mixeur باش نبداو هاد الكيكه هادي. هاي حنا نسيت باش نقول لكم، سمحوا لي. هادو زوج علب دانات وطابليطه شيكولا اللي حبيتو تستعملوها، حتى ال crème dessert اللي حبيتو تستعملوه باش نزينو به الكيكه تاعنا. هنا نبدا على بركة الله، ندير زروديه تاعي كما سبق وقلت، تحبوا ديروها زروديه complet. انا هنايا باش نخليها مفيدة اكثر درت ال betterave معاها هكذا، مع كاس ونص تاع الزيت. الكاس هنا البنات تاني كيل به تاع 220 مليلتر. نسيت باش نقول لكم في المقادير، مع 5 حبات تاع البيض ما جبتهمش، استنى دقيقة دوك نجيبهم ونولي. قبل ما نجيبهم نروح نميكسي هادوما مليح، يعني بيد ما نولي لكم انا نكون ميكسيت هادوما. نزيد زوج كيسان تاع السكر باش يذوب لي السكر مليح. زوج كيسان تاع السكر نميكسيوهم مليح بال bras mixeur، نجيب البيض ونولي، نجيب البيض ونولي لكم. اذا هنا البنات قبل ما نميكسيهم حبيت ندير لهم شوية تاع la vanille على جال betterave، على جال betterave هذاك. وكان ماشي betterave ما نديرش la vanille، الزروديه ما نحسولهاش. اذا ميكسيهم مليح بال bras mixeur نولي لكم. قلت نعاود لكم المقادير: كاس زروديه مسكرفجه، كاس betterave، وزوج كيسان سكر، مع كاس ونص تاع الزيت. نميكسيهم bien ونولي لكم. اذا البنات هام اللي كي ميكسيتهم هاهم، نديرو كامل الكمية. اذا هاي لك الخليط ديالنا هاوليك واجد. عندنا رشه تاع الملح ما نساوهاش، عندنا 5 حبات بيض كما قلت لكم نفقسهم. اذا قلت 5 حبات بيض نخلطوهم، ولا لي هاد الخليط اللي معجون، قولي معجون تاع la fraise. البنات حبيت نطلب منكم طلب بسيط فقط، الا قدرتوا يعني اشتركوا les vidéos تاوعي مع الاصدقاء ديالكم، يعني essayez بارطاجيو les vidéos ديالي مع الاصدقاء ديالكم. بارطاجي حتى في الفيسبوك، تقدري تبوبلي منا الفيسبوك normal، يعني من اليوتيوب للفيسبوك عادي. هنا قبل ما نبدا كاع الخطوات كنت شعلت الفرن تاعي على 180 درجه، وعندي هنايا السنيوه تاعي دهنتها بالزيت ورشيتها بالفارينه هاي ليك هكذايا. اذا هنا عندي 3 مغارف كبار تاع الكاكاو نصفيهم هكا نديرهم. الخليط هذا اللي درناه دوكا اللي ميكسيناه دوكا، la vanille و betterave زروديه والزيت السكر. لو كان ديروهم يعني ليلة من قبل ولا صباح وطيبوا يعني الكاطو تاعكم مور الظهر، يجيكم معسلين خير وخير. واللي مزروبه تقدر ديرهم هكا، يعني ما كاش كيفاش تجي معسله. اذا قلت 3 مغارف كبار تاع الكاكاو. كاين شي بنات يقولوا لي علاش تهضري وتعاودي الهضرة؟ انا نقول لكم هنا لازم نهضر ونعاود، يعني بالك انت اختي تكوني الله يبارك عليك راسك خفيف، كاين اللي راسها ماشي خفيف، كاين اللي تحب تعاود، كاين اللي ما تفهمش، لا غالب ما تفهمنيش، ما تفهمش الطريقة تاعي، تحب تعاود الفيديو. يعني نقول لك في بلاصة ما تعاودي الفيديو انا نهضر ونعاود هكا باش يكون واضح اكثر. اذا هذه المغرفه الثانية نكمل، قلت لكم حتى 3 مغارف. اذا تزيدي عليهم 10 مغارف ثاني كبار bien bombés، حتى الكاكاو bien bombé. 10 مغارف قلت كبار تاع فرينه، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تزيدو فوقهم 2 خمارة تاع الحلوى، 2 paquets levure chimique هكذا، وتخلطو كامل المكونات. اللي حبت دير ال zeste تاع تشينا دير. اذا هكذا نخلطوهم مليح. ريحه الكاكاو راهي تشهي، parce que ما خيرناش هذاك الكاكاو ال marron foncé، خيرنا الكاكاو هذا البني ماشي الداكن. Voilà، كاين des gâteaux وين ديري بيهم الكاكاو هذاك ال marron foncé، وكاين des gâteaux وين لازم هذا. اذا هاي ديك الكيكه تاعي راهي واجدة. تاكدوا برك بلي تحطوا لي كامل المكونات. Voilà، اذا نفرغوها في السنيوه. السنيوه هذه القطر ديالها فيه 33 سنتيمتر. انا درت مقادير يعني قيس هاد السنيوه، اللي حبت تقل المقادير دير سنيوه صغيرة عليها، واللي حبت تكثر المقادير يعني تدوبليهم ودير سنيوه اكثر منها. Surtout الا كيما قلت لكم كانت عندكم سبه يعني عيد ميلاد ولا حبيتو تقدموها مع ال jus مع الكازوز هكذا. اذا نديرها في الفرن طيب على 180 درجه ونعاود نولي لكم. اذا البنات هاي ديك الكيكه تاعي بعد ما طابت، ها راهي هنايا سخونة شوية، نسيي نقطعها les morceaux اللي حبيتهم انا. هاوليك هكذا يعني قطعوها كيما حبيتو. سمحوا لي برك على الازعاج، هذا وليدي صغير. هكذا كي تقطعوها هكا وديروا لها ال glaçage تاع الشيكولا راح تجيكم يعني مشربه مليح بالشوكولا. ودوكا هكا نقطعوها هكا. كاين بزاف اللي قالوا لي ما نعرفوش نقطعوه هكا هذا الشكل هذا. هاوليك حاجة سهلة، ديري خطوط هكا ومن بعد ديري خطوط مائلة فقط هكذا. دوك الكبر انتي واش حبيتي، كل وحده وكيفاش حبت. نقطع انا مرصوات صغار ومرصوات كبار. مرصوات صغار باش نوريكم كيفاش ديروهم في ليكيسات، والكبار نخليهم هكا عادي. بصح تحبوا تزينوها ب noix de coco ولا الكاوكاو، تحمصوه ترحوه تزينوها من فوق، يقعد لكم اختياري. هكذا انا هنا دوبت الشوكولا تاعي، زدت لها دانات هكذا. الكيكه تاعي هنا راهي سخونة البنات هكذا. هنا ما ننساش نحيي بنت خالي فاتن، ونحيي اختها التوأم سيهام. يعني فاتن هي اللي عطات لي هاد الوصفة هذه، نحييك نوجه لك تحية خاصة. اذا البنات هكا وتخبطوها شوية هكا برك باش تدخل ويبانوا لكم واش هاوليك بالموس واش قطعتو هكذا. خلوها تشرب بعقلها parce que راهي سخونة. اذا البنات هاي لك الكيكه تاعي راهي واجدة امامكم، راني قطعتها ودرتها في les caissettes. انا بك وشنو كنت مزروبه، راني درتها هكاك سخونة ولطخت les caissettes شوية معليش. المهم زينتها بال pistache. اللي عندها noix de coco دير noix de coco ولا كاوكاو، يعني زيني باش قدرتي باش حبيتي. تقدري حتى تخليها هكاك تجيك مشربه bien من الداخل، تقولي شربتيها بكاش sirop، هي ما sirop ما والو، يعني بالخضره كخضعه الاطفال surtout اللي ما ياكلوناش زروديه وما ياكلوش ال betterave. واش نقول لكم، جربوها وردوا لي بالخبر. البنات اللي راهم يديروا تطبيقات ويبعثوا لي في الفيسبوك نقول لكم يعطيكم الصحة ونحييكم. يعني surtout وحده كي تكون شاطرة هكا ولا غير نفرح كي تجرب يعني الاطباق ديالي وتبعت لي. واش قاعد لي نقول لكم، الا مازال ما اشتركتوش في القناة نقول لكم اشتركوا، يعني الا راهي la première fois تسمع فيا نقول لك اشتركي في القناة اختي باش يوصلك جديد، اضغطي على الجرس. والسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله.